من دفاعات المتقدمة نرسل رسالة خالصة لقادة الدفاع المسلح وقادة الجيش الوطني. نحن الآن مع الأبطال التحالف السوداني بقيادة الجنرال محمود إسحاق من أراضي كردفان وذاهبون إلى بلدنا الحبيب اللي هو غربنا الحبيب الجنينة والنيالة والزالنجة. أخواننا في التحالف السوداني متقدمة في كل الدفاعات، في كردفان وفي دارفور وفي الشرق وفي الشمال وفي وسط. التحالف السوداني رامي إلى الأمام وبيقدم أغلى ما عنده في أرواح هؤلاء. مع أبطال متحرك الخميس الشهيد خميس عبد الله أبو بكر بإذن الله تعالى يسترد الجنينة الساعات القادمة أو أيام القادمة بإذن الله تعالى. وهؤلاء الأبطال الكتيبة الأولى بركنتو بإذن الله تعالى تحالف السوداني نرفع تمام. فوق التحالف السوداني فوق. كل الغادات والضباط وضباط الصف والجنود من نقول تحية طيبة والتمام الاخير نرفعها باذن الله تعالى من اراضي دار النوم. الله اكبر. باذن الله تعالى.